السلام عليكم متتبعين ديالي الكرام. اليوم جبت لكم واحد الشرابه هائله واقتصاديه بزاف. شرابه عباره عن قاروره مياه، وعندكم هذا الاناء بالغطاء ديالو، وهذا الاناء هذا ثلاثه ديال الاجزاء. هاد الشرابه هذه اوتوماتيك، يعني ان فاش تمشي تشري شرابه كيكون فيها 2 لتر و3 لتر تيكون الثمن ديالها باهظ بزاف. هاد الشرابه هذه تقامت عليا بالنسبه في المغرب، تقامت عليا ب 10 دراهم، 10 ديال الدراهم. باش تقامت عليا انا قاروره مجانا، يعني كتكون مجانا موجوده في اي مكان غتلقاها مجانا. هادو 10 دراهم، 5 لتر شرابه طاحت عليا ب 10 دراهم. بالنسبه للدول الاخرين، اخواننا العرب في جميع المناطق غادي تقدر تطيح لهم هاد الشرابه هادي بدولار او ربما نصف دولار، ربما ما تكملهاش بالنسبه على حسب العمله ديالهم هما. نقولوا دولار واحد فقط 5 لتر، يمكن دير فيها 15 لتر او 10 ديال الليترات اللي بغيتو. نوريكم الطريقه ديالها انها سهله. كتفكك 3 الاجزاء. هذا الغطاء لابد يكون كيروم، يكون كيلصق كي كتشوفوا هنا. هانتوما كنلصقوا الغطاء ديالنا مزيان، هانتوما الغطاء ديالها، وكنقبتوها كنرتبوها وما نقبتوهاش من هنايا، ديما نقبتوها من هذا الغطاء ديالها ديال هاد القاروره، هو اللي نشبتو منه باش نركبوه، حيت الا قبتنا من هنا ممكن نفككوها. هانتوما ويمكن تعمر نهزوها من هنايا. انا درت لكم مثلا اللي بي يحطها في الارض يحطها، واللي بي يعلقها يعلقها. انا من غادي تعمر غادي نوريكم تشوفوها كي دايره، ان زعما انها شرابه اوتوماتيك، زعما ما نقول لكمش اقتصاديه بزاف ورخيصه. هذه بالنسبه للمربيين اللي كتحلم شرابات بثمن باهظ بزاف، هذه راه ما نقول لكمش شرابه اقتصاديه معنى الكلمه. هانتوما كي كتشوفوا هي بدات تعمر، هانتوما وما كتقطرش. انا جربتها عاد حطيتها لكم هنا في القناه. هانتوما كتشوفوها وتوقف الماء. انا غادي ندير واحد التجربه. هانتوما كي كتشوفوا انا جبت هذا الاناء وهذا الانبوب. هانتوما حيت كنهز منها وهي كتعمر كي كتشوفوا، وتا الغطاء هذا راه مزيان. هانتوما ما كتفككش، ها يعني انها شرابه ما نقول لكمش اقتصاديه ومزيانه معنى الكلمه. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الفكره. المهم تابعوا الفيديو باش تشوفوا المراحل ديالها ان شاء الله باش تقادوها، وما تنساونيش ان شاء الله بالاشتراك ديالكم. المهم وبلا ليك ديالكم. المهم حنا ان شاء الله غادي ندير واحد اللقاء، غادي ندير واحد الفيديو اخر بالنسبه للناس اللي يعرضوا المنتوج ديالهم. وانا كنقول لكم انكم تقادوا واحد الفيديو مثلا تكون فيها شي 10 دقائق وتصيفطوا لي. انا غادي نتكلف لكم به، تصيفطوا لي الاسم ديالكم والرقم ديالكم، وانا غادي نوضع داكشي في القناه ديالكم. اي واحد بغى يشتغل القناه ديالته عنده قناه، المهم كاع الحاجه اللي كتخص الفلاحه، كاع الحاجه اللي خص منها الدجاج، منها الارانب، منها الحمام، منها العصافير، منها اي حاجه. هاد القناه هادي بغيتها تكون ديالكم ماشي ديالتي انايا. بغيت نشارك معكم جميع المواضيع فيها. اي واحد ان شاء الله عنده شي فكره ولا عنده شي حاجه يصيفطها ليا، وانا راه غادي نحطها بالاسم ديالو، يصيفط لي النمره ديالته والاسم ديالو، وانا غادي نعرضها. هو يقادها لي تقريبا، يدير لي في الفيديو تقريبا ديك 8 تاع الدقائق 6 تاع الدقائق، وانا غادي نكمل من عندي ان شاء الله. يصيفط لي الفيديو، هي ما يصيفط ليش الفيديو يكون ليه في القناه ديالته، حيت ممنوع انني نعاود نهز ثاني الفيديو ديالي ونحطو في القناه ديالتي. لا، غادي تصيفط لي فيديو يكون مصور وانا غادي نمونطيه وغادي نحطو بلا ما تحط ليه السميه ديالك ولا حتى شي حاجه. انا صيفطها ليا، صيفط لي النمره ديالك والسميه، وانا ان شاء الله غادي نحطها لك في الفيديو ديالك. واللي عنده مثلا قناه وبغى ينشرها، عنده مواضيع زوينه باش نشاركوها مع جميع الاخوان المربيين وجميع الفلاحه، نشاركوا معاهم الخبره ديالتنا ومنها نستافدوا حنا ويستافدوا هما. غادي ان شاء الله الفكره، غادي ان شاء الله ندير فيديو مزيان باش ما نطولش عليكم، نخليكم تتابعوا الفيديو ان شاء الله، ونتمنى لكم ان شاء الله مسيره طيبه في المشاريع ديالكم. شكرا بزاف. وعلى بركه الله. لصنع هذا الشرابه اوتوماتيك كنحتاجوا هذا الاناء بلاستيكي، وكذلك
هذا الاناء حتى هو كي كتشوفوا. عندنا هاد القارورة ديال المياه، هذه هي قارورة 5 لتر. اللي بغى يدير 10 لتر او 15 لتر ماشي مشكل، على حسب الكميه اللي عندك ديال الدجاج. عندك هذا يمكن تزيد ثاني في هذا سميتو، هذا الاناء هذا يكون كبير ماشي مشكل. غير الا جبتو مثلا هذا الاناء كبير، حاولوا تجيبوا ثاني هذاك بشي شويه على حسب اننا حنا بغينا نحطوه هنايا. انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نصنعوا هذه الشرابه اوتوماتيك. نبداو على بركه الله. كناخذوا هذا الاناء هذا، حنا بينا فيه 5 ديال السنتيم. هانتوما كي كتشوفوا كنعبروا 5 سنتيم. هنا كنديروا 5 سنتيم نعبروها، ها هي. نبداو بعدا ان شاء الله الرحمن الرحيم الاولاني. هنا 5 سنتيم كنقطعوه. هذا هنا كنتمقطع هذا الاناء هذا كله، كنحيدو هذا الفوق ديالو. انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش. بسم الله. ردوا البال ضربوا يجيكم المسمار شويه. نبداو هكا، غادي نستمر الماء بشويه عليكم بحال هكا. هذا كنحيدوه هانتوما كي كتشوفوا. هذا قطعناه هنايا، ممكن نقادوه بمقسم هنايا، نقادو هاد الجناب ديالو ونقطعوهم ونحكوهم قاعد حرش. ملي نقطعوهم نقطعو هادو ونقادوهم حرش نحكوهم هنايا باش ما يكونش هاد القنطمه ديالنا باش ما يضرناش الدجاج. نحكو هكا كنكملو بالفكان. انا في الاخر غادي نفيني ان شاء الله باش نوريكم الطريقه كيفاش. كناخذوا هاد الاناء، كناخذوا الغطاء ديالو. هاد الغطاء هو اللي بنعبروا عليه هنايا، كنحطوه في الوسط. هانتوما كيف كتشوفوا خصو يكون نفس العبار، يكون داير هكا باش ما يكونش الماء ديال منا لهنا وهنايا، خصو يكون نفس العبار. كنرشمو بالستيلو انت. بحال غادي يبان لكمش مع دوك انا كنصور بالليل. ها الخط هو، نجيبو هذا في الوسط. باش هذا نثقبوه، نديرو واحد 4 تاع الثقبات هنايا ونزكيوه بهاد البولونات. انا غادي نثقبو من بعد ما ثقبنا هاد الاناء ديالنا. كيف كتشوفوا درنا 4 ديال الثقوب، ها هي 4 تاع الثقوب. ها غير داك الغطاء ديال هاد الاناء ها هو خلينا هنايا، درنا هنا بغينا نديرو هاد البولونات هادو. كنديرو هاد الرونديلات هنايا، كيف كتشوفوا. نكبو ليه 4 باش يشبر لينا مزيان هذاك الاناء، باش ما يتقل عليناش الا كنا معلقين الشرابه. هاهما كيف كتشوفوا هنا كنوضعو هادو جلدات باش يحبس لنا الماء باش ما يتسرب ليناش. كنديرو ليهم هاد الرونديلات باش نزيروهم هنا. بعد ما زيرنا هاد البناط نزيروهم بعد طونيكس باش ما يتسربناش الماء مزيان.
كي كتشوفوا حنا زيرناهم. هادو باقي ان شاء الله باقي نديرو لهم الكولا من هنايا، نديرو الكولا ديال هاد الكولا هادي، وباقي بغينا ندوروها من هاد الجنب الاخر باش الا كان شي تسرب ما يخرجناش من التحت. دونك كنركبوا هاد الغطاء هذا هو اللي كنخدموا عليه دابا. هذا كنركبوه هكا كنهزوها منه غنديروها. هاد الغطاء هذا غادي نحطوه هنايا ياك. غادي نشوفوا القياس اللي بغينا نديرو واحد الثقوب هنايا، نشوفوا شحال سنتيم هنايا. عرفتينا هنا كاينه 5 سنتيم، حنا غادي نديرو 3.5 ولا 4. واحد الثقبه هنايا، وغادي نقاد لكم هادشي غنوريكم ان شاء الله كيفاش الطريقه ديالو. غادي ندير واحد الثقوب هنايا باش الماء يخرج لنا وما يتسرب ليناش يخرجنا على برا. غادي ندير واحد الثقوب هنايا ان شاء الله. ما ثقبنا هاد الاناء ديالنا درنا واحد الثقوب هنايا. انا خدت العبار ديال هذا هو اللي بغيت نركب هنايا، ودرت واحد الثقوب هنايا في هاد الاخر هنا، وقبضت الغطاء ديال هاد القاروره ثقبتو هنايا حيت انا خدت العبار ديال هذا. ممكن نتوما الا ما عندكمش هذا، هادي فيلتاج هذا، تاخذوا هاد الفيلتاج هذا راه مجعوب من الداخل، كنعقدوا العبار ديالو كنثقبوه على حسابه. كنسخنوا هذا ونثقبوه هنا ونديروا فيلتاج من هنايا، ونديروا فيلتاج من هنايا ونوصلوا العبار اللي بغينا ونركبوه من هنايا. كنقلبوه هكا هكا وكنديروا فيلتاج من هنا وفيلتاج من هنا باش هذا الغطاء ديالنا يشد لينا مع هاد القاروره هادي مع هاد الاناء هذا من هنايا. وكنشوفوا العبار اللي بغينا كننزلوه على حد هنايا العبار باش ما يفيضناش الماء. حنا ملي كنركبوه كنبدا قبل ما نديروا ليه اللصاق تنزلوه بشويه ونعمروا الماء حتى تنشوفوا القياس باش يتوقف لنا الماء. انا اخترت هذه، انا غادي نركبها نوريكم كيفاش الطريقه ديالتها. غادي نقطعوا هذا الغطاء كنركبوه من هنايا. انا عندي فيلتاج ديالها ها هو كي كتشوفوا هنايا. كنوضعوا من هنا هكذا، كنقبض هذا الفيلتاج كنركبو كنزيرو مزيان. الا زيرتو مزيان باش ما يدخلياش الماء من هاد البلاصه هادي، انا كنزيرو مزيان كتشوفوا حتى ما بقاش يتسرب ليا الماء. انا تركب هاد الكرو هذا علاش؟ باش هنا ما يخرجليش الماء من هاد الجناب. غادي يلقى شويه ديال الصعوبه ولكن ماشي مشكل، بشويه بشويه تنركبو. ها هو ركب. عندما كتشوفوا تندير ليه الفيلتاج ديالو. انا هذا هو الحد اللي عبرت عليه. انا عبرته بالماء قبل ما نركبو لكم هنايا، عبرت باش نعرف شحال الماء بيحبس ليا في هاد الشرابه هادي. هنا كندير دوكا اللصاق ديالنا دابا كتندير كنديروا اللصاق هنايا هكا باش ما يتسربناش الماء، وكنديروا حتى في هاد الجنب هذا. اللصاق لا بدا منه باش ما يكونش شي تسرب، لا بدا غادي يكون تسرب الا ما درناش اللصاقه من هنايا. ونديروا اللصاق من هنا باش نزكيو هذا الغطاء باش ما يبقاش يتحرك لينا. هو ماشي فيه شي خدمه بزاف، شي الانسان غير بشويه بشويه راه تبعي. راه شي اللي قلت لي ان شاء الله راه غادي ان شاء الله الرحمن يطلع شرابه مقاده مزيان على حقها وطريقها. شرابه اوتوماتيك كتهنيك انك تشري شرابه بواحد المبالغ كبيره، وبالاخص الا عندك كميه تاع الدجاج كثيره. كي كتشوفوا درنا لها اللصاقه من هنا واللصاق من هاد البلاصه هادي باش الا كان الماء ما يتسربلناش من الداخل. هنايا كنحطوا هاد الجانبان، كنشوفوا هاد الاناء الاخر
غادي نديرو ليه اللصاق من هنايا باش الا ركبناه ما يدخلناش الماء من الجنب ديال هنايا. هانتوما كنمشيو معاه بشويه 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 حتى كنكملوه. ملي كنديرو ليه اللصاق ما نجيوش نخويو فيه الماء، نخليوه حتى يبرد. ملي نكملو اللصاق هنايا غادي نديرو ثاني اللصاق في هاد البلاصه هادي. هكا كنكملو اللصاق ديالنا. دابا كملنا اللصاق ديالنا كيف كتشوفوا، درنا ليه اللصاقه من هنا من هاد الجوانب، ودرنا ليها اللصاق من هاد البولونات. صلاح على الفيديو كنخليوها تتبرد عاد نعمروها. الطريقه الوحيده اللي زينه في هاد الشرابه هادي ان هاد الاناء بلا غطاء ديالو خصو يكون محكم مزيان، محكم الاغلاق. ملي كنركبو يمكن لي يعمر بالماء ونهزو. ما نديرش شي واحد يكون الغطاء ديالو دغيا كينفصل على هاد الاناء هذا. غادي نركبوه ولا بغينا نغسلوه كنحيدو هذا ونغسلوه ثاني سميتو ونردوه ونركبوا ليه القاروره ديالتو. اللي كتشوف القاروره ديالتو ها هي درنا ليها واحد السلك من هنايا باش يمكن نعلقوها او نحطوها، ما عندناش مشكل. ها السلك ديالو سهل الطريقه ديالتو، كنقبطو هاد السلك تنقادوه بحال هكا كتشوفوا، نقبطو الاخر ثاني نقادوه. طريقه بسيطه باش نركبوه هنايا في هاد المكان ديالو. عفوا دابا كيف تشوفوا كنزيروه نديرو ليه البلاص مزيان. يمكن نعلقو القارة ديالنا زعما الكبلالات ديالها، وطريقة بسيطة بسيطة زعما ما كلمة وتعطيكم شرابات 5 يترو، يعني أنها اقتصادية. هذا كله بالنسبة هنا في المغرب هذا ما وصلش 10 دراهم. هنا في المغرب ما وصلش 10 دراهم. هذا الإناء 3 دراهم، وهذا 3 دراهم زائد اللصاق فقط. اما القاروره موجوده في اي منطقه غادي تلقاوها موجوده. اما بالنسبه للدول الاخرين الدول العربيه نقدر نقول لهم دولار واحد فقط، دولار طاحت عليها شرابه 5 لتر، ويمكن ندير فيها حتى ل 15 لتر. حتى ل 15 لتر تعطيني هذه. نزيد في هذا الاناء هذا نجيب اناء كبير، ونجيب هذا الاناء حتى هو يكون كبير شويه على حسب باش يبقى ليا على حسب الشرابه هنايا. ما نديرش اناء صغير باش ما يكونش اتساع بزاف. الا كان اتساع بزاف تيعمر لي هنا بالشوائب ديال العلف وديال الدجاج من تيكون تيتحرك كيعمر لي هنا. اما هنا مزيان هكا تكون على حسب المنقار ديال الدجاج. انا نخليه يبرد وغادي نوريكم الطريقه ان شاء الله الرحمن الرحيم الاخرانيه فاش نعمرو ونوري لكم القياس. غير بغيت نقول لكم واحد الطريقه، هاد الانبوب اللي هنا ملي كنديرو قبل ما نديرو اللصاق كنجربوه كنزلوه شويه ونعمروه، ولا بدا الثقوب ما تكونش طالعه بزاف على حسب. ان ممكن ننزلها حيت ملي كنعمرها الا طلعتها بزاف هنايا يبدا الماء كيفيض ليا من هنايا. خص لهاد الانبوب يكون في وسط الماء. منين يعمر غير كيعمر كيوصل الماء هنا كيتحبس. هادي الا طلعناها الفوق وخلينا هنا بيبقى الماء محتل لينا، الماء بيبقى لنا في الداخل. خصنا هاد البلاصه هادي تكون طالعه من هنا ونازله من هنايا. الا تعمرناه يلا يعمر لنا القياس اللي بغينا باش يشرب الدجاج. غنخليوه يبرد ونوريكم الطريقه. من بعد اللصاق ديالنا بردات مزيان، انا درت واحد النصف ديال الماء هنايا حيت ما عنديش ما ندير به باش نوريكم هي التجربه. ما غاش نعمرو بزاف حيت على حساب انني بغيت نخويه. المهم انا نوريك الطريقه كي دايره. تركبوا الاناء ديالنا هنا هو الاولاني، ديما هذا كنركبوه هنا الاولاني يكون محكم، كنتحكموا فيه مزيان انه يلصق راسو. كتشوفوا طريقه بسيطه، وكنركبوا الغطاء ديالنا من الفوق
وما ندوروش من هنا، ما نشدوش من هاد البلاصه هادي، ديما نشدوه من هاد المكان من التحت هنايا. هانتوما كتشوفوا ها الشرابه ديالتنا ان شاء الله باقي، ها هي كتعمر. لكم الطريقه كي دايره. انا جبت واحد الاناء هذا باش نفرغ فيه الماء من هنايا باش يبان لكم. خليو دوكا الاناء ديالنا تيعمر بالماء. هانتوما كي كتشوفوا هنا، هانتوما الماء ملي تيخرج شتيه يخرج من داك الثقوب، غادي تعمرو غادي توقف. يمكن نهزها حتى من هنا هانتوما بدون انها ما تنفصل عن بعضياتها. كي كتشوفوا وصل القياس ديال الماء وتوقفات. هانتوما القياس اللي عطيتها ديال الماء. انا غادي نوريكم تجربه. هانتوما غنتسنى حتى توقف مزيان. هانتوما ما باقيش غادي تزيد الماء، اللي خليناها صافي. هذا هو الحد ديال الماء، لان عطيتها الحد ديال الماء في هذا الانبوب اللي درت لداخل. يمكن ليا نطلعو شويه، الا طلعتو شويه تبدا تعمر ليا حتى لهنايا على حسب القياس اللي بغيت انايا. غنوريكم الطريقه. هانتوما كشفتو كنقصتها من الماء حتى كنقصها وهي كتطلع. هانتوما نتمنى ان الفكره تعجبكم وتطبقوها ان شاء الله الرحمن الرحيم. اي اسئله يمكن لكم تصيفطوا لي، انا غادي نحط لكم الواتساب ديالي هنايا، ونحط لكم الواتساب ان شاء الله. الا كان شي حاجه صيفطوا لي وغادي نجاوبكم. اي استفسار بالنسبه للشرابه ان شاء الله الرحمن الرحيم صيفطوا لي، ولا ما غادي يكون هي الخير ان شاء الله. والا ما جاوبت شي واحد فيكم، لان الاتصال انا في واحد المنطقه نائيه شويه ما فيهاش الريزو، ما فيهاش تغطيه، يمكن اي حاجه ترسلوها ليا في الواتساب، وانا ان شاء الله راه غادي يدخل عندي الميساج راه غادي نجاوبكم عليه. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تشاركوا في القناه ديالتي. ومهم راه غادي نهضروا على شي مسائل اخرين ان شاء الله. انا غادي ندير واحد الفيديو بالنسبه للناس اللي بيسوقوا السلعه ديالتهم او بينشطوا القناه ديالتهم، عندهم مشاريع مثلا، يصيفطوا لي ان شاء الله الرحمن الرحيم فيديو بالنسبه لهم، وانا غادي نديرو لهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم غادي يكون ان شاء الله واحد التجربه زوينه غادي تفيدنا وتفيد كل شيء المربيين. غادي ان شاء الله تكون واحد القناه مشتركه، هذه ماشي قناتي انا، هذه قناتكم نتوما. ونتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم نطوروها مزيان ويفيد وكل شيء المربيين ان شاء الله الرحمن الرحيم يفيدوا من هذه القناه هذه. ونتمنى لكم ان شاء الله مسيره طيبه في المشاريع ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.